السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ثنيان دوسري، جايب لكم حلقة ماينكرافت. اللي طقني تحت طبعا جلدني، وهذا أنا ترى ما احب المزز، وخرون من هناك. مثل ما انتم شايفين هذا قاعد يتنكس، ما وخر من اليوم وهو يلهط تفاح ويلهط، وفي اثنين مشكلة، اثنين يتشابهون، كل شوي يعطيه سيف الماس سيف الماس سيف الماس. اقول هذا وراه يرجع لي بسرعة، اثرهم اثنين الله يهديهم يا شيخ. طبعا هذه معليش على ما نزلت حلقة الماينكرافت حلقة 23 لظروفي، يعني عندي ظروف شوي. خلني الحين اعطي العيال العرب بس. انا قلت بسجل بس ما ادري هم حد رد علي ولا شيء. خلينا نشوف، خلينا نشوف، خلينا نشوف. المهم الحين انه في وضع. خذ يا ابن الحلال، ها يلا رح رح انقلع رح، قصدي رح رح، معليش يا دحوم ما ادري ايش اسمه، بس مو بخوينا هذا حمود، هذا مقلد دحوم. والله ما في الا سرق. طبعا انا كان عندي حساب هنا وجيت بخش بثاني مرة، طبعا ما خشيت بحساب احد الزملاء لين ان شاء الله ارجع حسابي او ارجع اسمي. فخلني اعطي العيال هذول المساكين يبون تفاح. انا ما ادري يمكن انطردت من السيفر هذا السبه هذه، لاني اعطيهم سيوف واعطيهم دروع واعطيهم تفاح. اغلبهم يعني ما يعرف يعني كيف يجيبها وكيف يعني يحصل عليها. فانا اللعبة هذه العبها من زمان قبل ما ابدا التسجيل وقبل وقبل وقبل. فشوف هذا معطيه انا سيف، كل ذولا معطيهم سيوف في الاغلبية يعني، غير السيف الحجري الضعيف. واللي قاهرني اني يعني اني كل ما طبيت في الحفرة هذه، كل ما طقيت الشخص هذا اللي ذبحني يمكن اكثر من 5 مرات او 6 مرات، ما ادري ليه. يعني انا اضربه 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 ما يموت، طورت نفسي وطورت سيوف ذا ماش، ما قدرت اذبحه. ما ادري هل يعني في هاكر او في زي كذا، ما ادري والله ما ادري. بس يمكن اللعبة فيها هاكر، لاني انا اجلد فيه ماش يعني ما يتاثر ما يجي شيء. فقبل شوي اعطيتهم سيوف الماس والحين اعطيهم تفاح، فالله يستر لا يطردوني، يمكن اسلوبي كان اسلوبي غلط او ذا، ما ادري عاد. خذ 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 خذ. المشكلة حسابي او اسمي الاول حاولت اني ادخل فيه فرفض في السيفر هذا. كان عندي اغراض في الصندوق وعندي اشياء حلوة، وعندي حتى كان عندي بيت حطيت فيه علم السعودية طبعا، وحطيت فيه ظبطت بيت حلو كذا، احب اوريكم اياه بعد ما اخلص من ذولا بشوف الوضع الحين. ظبطت بيت وكان عندي بيت بالحساب الاول، فحطيت علم السعودية. تفاجأت اني يوم دخلت بالحساب هذا اروح الارض القى الارض فاضية. رحت للارض لاني حاط علامة على الخريطة، ورحت للبيت لقيت البيت فاضي، الارض فاضية. ما ادري هل يعني شيل العلم، لاني حاط علم كبير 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 على شو اسمه البيت اللي انا كنت مصلحة. بيت خرافي، بيت حلو، بيت يجنن، بيت يعني روعه. بس ما عليه، خلينا الحين نعطيه الاخوان ذولا. يا الله ما راح اخلص هذول، راح اوريكم بيتي الحين. بس ما ادري هل انا اقدر اطلع من هنا ولا ما اقدر. بسم الله الرحمن الرحيم. والله ما ادري والله هل اقدر. لا ما اطلع من هنا، لازم اطلع من اللعبة نهائي اول شيء بعدين اروح. طيب خلينا راح اوريكم البيت وارجع لكم ثاني مرة. خليني اوريكم البيت. طبعا البيت اللعبة هذه فيها حول، فيها نوع من الهكر، هذه اللي مزينها صراحة، هذه اللي يعني مظبطها. انك يعني تزين بيتك بالهكر. طبعا هذا انا مظبطه، هذا كله انا مظبطه، هذا بظبطه في عالمي طبعا، وهذا بزينه في عالمي. وهذا هذا مسبح انا مظبطه، انا معدل فيه مزين مثل ما تشوف. هذا كل ال server هذا يعتمد على يعني الاشياء الزايده، الهكر ما الهكر ما تسمونها، هذه الاضافات، هذه ما تسمى هكر، تسمى اضافات يعني. فمثل ما شايفين مسبح، وهذه المكتبة كانت تذكرونها، انا مزينها هناك ومزينها هنا. في كل server انحبست، يا ويلي ولا وين. في كل server العب فيه اضبط لي صراحة مسبح، مسبح، اضبط لي مكتبه. خليني اطلع من هنا. طبعا قبل ما اطلع اكسر هذه عشان ما اذا حد دخل ينحبس. وهذا البرج انا تعبت عليه، وهذا البيت برضو. ترى على فكرة هذا الاشياء هذه اللي تشوفونها زينتها في خلال يومين. طبعا الاغلبية ما راح يصدق لان الدعوة كلها سهله. ذاك اليوم يعني صحيت الظهر، فحبيت اني يعني شو اسمه اني اسوي بيت، فقعدت من الظهر تقريبا لين الساعة 11 في الليل وانا ازين العالم هذا ازينه. طبعا شوف والله العظيم في خلال يومين زينتها، يعني في خلال يومين. هذا ممر الى الحدائق، الحديقة يمين يسار. خلني اسرع شوي عشان برجع للاخوان. هنا برضو، وهنا بوريكم. هنا عجبتني الطريقه، حطيت تراب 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 تراب. شوف المدخل كيف، شوف المدخل كيف، روعه روعه. حطيت البطيخ وحطيت الشجر كذا كاني في غابه حقيقيه. وحطيت انا وشو حطيت انا بيت طبعا فاضي، وهذا حطيت الماس. قلت له اذا لغوا هذا، اذا لغوا الوضع هذا لين يكون عندي الدعوة هذه. طبعا هذه فكرة واحد من الاقارب، قال خذ لك مجموعة يمكن. طبعا شوفوا انا حطيت، انا سويت الطريقة هذه في نفس العالم، وحطيت هنا كلمات الواحد يعني اذا ما حد يقدر يحفر، بس للزينة يعني ما حد يقدر يحفر. حطيت هنا برضو الماس. وش بعد لا رسول الله، بطيخ، والممر يعني خيالي. فحطيت هنا ترى يطير، حطيت هنا خشب. طيب خليني اوريكم. طبعا ما انتهى العالم حقي كله، لسه باقي. الحين برقى لكم برقى فوق. خليني اترنح يمين يمين يسار يمين يسار يمين، استغفر الله يا رب. لحظة لحظة، كذا واحدة مفقودة. ولد يا ولد تعدلي يا ولد يا ولد يا ولد اخبث يا ولد يا ولد. خلني المهم الحين بوريك هذا انا كنت بصور وانا ازين، فان شاء الله اني بواصل وبصور وبنزل كذا حلقة، لاني انا ما عاد لي رغبة يعني. شوفوا كيف طريقه الجدار، هذا الدور يمكن هذا انا قاعد ادفن تعبت وانا يعني ادفن هنا. فمثل ما انتم شايفين شو الطريقة، شو البرج، وبحط فوق هنا ما ادري بحط، ما ادري ايش بحط، بضبط الدعوة. طبعا كانت في منافسه بيني وبين هذا، انا اوريكم اياه، منافسه يعني بهذلني صراحة، بهذلني. يجي هنا ويقعد بين الطوب ليش تركب وما ادري ايش بعد، ويذبون عليه بيض ما ادري وشو. المهم هذا كانت منافسه بين هذا والاخ هذا، ما ادري انا متاكد انهم اجانب او فرنسيين او ايطاليين ما ادري، بس مو لغتهم مو لغة يعني امريكية يعني كذا. وهذا هالثنين هذولا كانوا يجوني ويقعدون بين الحصى اللي انا بحطه بالمبنى الكبير، فكانوا يعني يبهذلوني. فجيت عند هذا، جيت عند موقف يعني موقف احسد عليه. جيت عند هذا، المهم سويت كذا، ما المهم طليت كذا وشافني، فتح لي البيبان، دخلت جوا. يوم دخلت جوا قعدت اتفرج على البيت، قام هو فتح البيبان، قام يسوي كذا بيده، قال يعني اطلع برا اطلع برا. عرفتوا شلون الطريقة؟ بهذه الطريقة. لحظة لحظة، بسم الله وين راح؟ بهالطريقة يعني اطلع. فتح البيبان وقال لي هالطريقة وقال لي اطلع. المهم طلعت وسكر البيبان وراح الحمار، استغفر الله يا رب، راح هناك قاعد يزين. طبعا اجنبي هو وقاعد يزين، طردني. المهم انا شكلت به يعني اعطيته اشكال. جيت قعدت ازين البرج هذا، قعدت اضبطه طوب على طوب طوب طوب. كان يرميني بسهم ناري، يعني السهم كان مشتعل نار، وكان يرميني بالسهم، وطبعا ما تاثر، وكان يرميني بالسهم، وكان يجلس بين الحجر هذا اللي تركبه، فكانوا مبهذليني شوي، فما عليه. فخلنا نروح للاخوان شوي نشوف اذا كنا حصلناهم. وين اللي فيه؟ بسم الله جابني فينا. طبعا الخروج غبي، المفروض تحط علامة هنا غير اللوحة يا تعبان يا ابو البيبسي. المهم خلينا نروح لدولة نشوف كانوا في موجودين. جابني هنا. اي اشرف شوف الحين. الحين انا رجعت للموقع. انا يوم اخش، اوه طاحت واحده. انا يوم اخش ما كان فيها الا يمكن تقريبا 12 واحد او 13. شوف بدا ال server يعني يحلو، بدات السهرة تحلو. الساعة الحين تقريبا ما يقارب الساعة 1:30 يوم الخميس، نهاية دوامات المدارس. ف مثل ما شايفين خلينا نعطي عيال. والله ودي اني اروح اخذ سيوف واعطيهم، بعلمكم هذا ايش يعطيني ذا. الله يخسك يا تعبان، يعطيني قارورة فاضية. يلا خذها خذها. المشكلة حمود، لا لا محمد. يا الله هذا بعد من هو؟ وراهم على القاروره يذبونها علي. اشو ما جتني، يذبون القاروره علي، يذبون القاروره علي. يلا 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 انقرع، يلا يلا كل واحد يروح بحاله. يلا يلا انت خذ، يلا راح. فانا اساعدهم، اعطيهم تفاح هذا عشان الانتقام العظيم. ابي انتقم واحد ما يموت ما يجي شيء، ما ادري ليش. طبعا انا غلطت قبل شوي في ما ادري وينه يا اخي. خذ يلا راح. هم الحين يبون تشوف شباب، والله مو علي اي شيء، ما ادري ايش يقول. لا ما ادري شباب ولا اتحاد ولا هلال ولا نصر. يا لبا بس ما يبقى اي فريق يشجعنا، ولا راح اقول عشان ما يعني اذا كان لي مشاهدين ما اخسرهم. فاتمنى انكم تشوفون. طبعا ايش رايكم؟ ايش رايكم؟ لحظة لحظة، خلني هذه اغراضي، راحت بعض الاغراض وراحت. ايش رايكم اعطيهم على ستاكات؟ اعطيهم على ستاكات، يلا اعطهم على ستاكات، يستاهلون. يلا خله يوخر عاد الغثيث ذا، هذا مرة. طيب نروح هناك، خليني اروح هنا. لا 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 لا، لا خليني في محلي. وين؟ خليني اعطيهم على ستاكات، خليني اعطيه. خذ خذ يا الحبيب، اي يا الحبيب خذ. وين؟ خليني اعطيهم. أنا طبعا اللي لابس دروع شوف قاعد يطور عشان يجلدنا تحت. شوف هذاك، هذاك يا رب يصير لي نصيب، يا رب يصير لي نصيب. دنك دنك دنك، والله راح. وين الثاني؟ لبى قلبك يا شيخ، يا لبى ولا واحدة. ايوه يا لبى قلبك، يلا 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 ادهر. وين راح؟ ما اعطاني وجهه هذا، ما اعطاني وجهه. هذا قاعد يزينون عشان يلعنون جدفنا تحت. طيب الحين خليني اصرف الستاكات، معليش لو صار يعني المشهد ذا، عشان بروح اجيب سيوف. انا server بدا يعني يكثرون. هذا شكلي اعطيته وجه ذا، كل شوي جاي ياخذ، بس يستاهل عربي. المشكلة ما تعرف من العربي من الاجنبي. هذا من هو هذا؟ ما ادري اسمه. اوه هذا يقلد دحومي. ايه خذ يا ابن الحلال، تستاهل يا ابو عرب. خذ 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 stack، ستاكين، ثلاثة، تستاهل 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 يا عرب، تستاهل. خذها يلا خذها، خذ خذ تستاهل. اوه ما راحت له، تصدقون ما راحت له. خلاص خلاص عادي حبيبي، يلا روح روح روح، حطها في الصندوق ولا حطها في ذا. يا الله يا الله، يلا خذها يا حبيبي، خذوها يلا خذوها يلا، بمشي ونسر. يلا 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 يلا، خليني اعطيهم عشان يستاهلون العرب، يستاهلون. يعني انا شو اسمه، شوف هذا نط، كنا تردد في النطة عشان يبي ياخذ تفاحة. التفاحة هذه تبقيك يعني تدودك قلبين. يا الله يا الله يا الله يا الله، وين؟ تعال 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 تعال، اي ابو عرب، يا ابو الشباب، يا اي ابو عرب، اي ابو عرب، تعال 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 تعال، يا وينه؟ وينه ذا؟ وينه؟ وينه راح ذا؟ والله قمت انطط وراء الناس وانا وهم في حاجتي. طيب خلني الحين، وين ذا؟ انطردت انا من ال server هذا، ما ادري ليش، او ان الحساب يعني تم شفطه على ما قالوا كذا. حركة يعني شفط. فكنت بالحساب هنا كنت انا اعطيهم دروع واعطيهم ذا. كان عندي العين هذه حقت Enderman، كنت انا اضربها بمسافات بعيدة. كان معطينيها واحد هنا الله يجزاه خير، ما ادري هو عربي ولا اجنبي ما ادري عاد، بس انه اعطاني. وين العرب، وين العرب، وين العرب؟ والله انتم بدروع، انتم سهل. ها تدري مدري ايش اي 21. والله ما عاد اشوف، تصدقون والله العظيم ما عاد اشوف، ما لا تلوموني. هلا ابو شيبة، هلا بالطيب، ما له راح الطيبين. يا لب قلبك يا شيخ. خذ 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 خذ، تبي stack يا ابوي؟ تستاهل stack. خذ stack. ما ادري انت اجنبي ولا ما بيسيفك. والله يا الله بغيت اغلط. المهم هذا والله اني معطيه كثير. وين العرب يا ناس؟ ترى ما اعرف اكتب. ازين ما في ال server هذا انه يعني تكتب العربي يعني بكل سهولة. يا عرب وينكم؟ يا عرب وينكم؟ معي تفاح. يلا يا عرب يلا. ايه تعال تعال تعال، خذ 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 يا غبي، خذ يا ابو الشباب. ايوه خذها خذها. اوه راحت ذاك. يا الله انت عندك النت تعبان او عندك النت ضعيف. عاد انت هذا حب راس، حب راس. تعال خل حب راسك. وينك يا ابو عرب؟ اي اي ورا زعلان ذا. اي ابو عرب. اي اعطيته stack. ف خلني اعطيه، اخش على ذولي، خلني اخش على ذا واعطيه. يا ابو شباب تعال خذ يا ابو شباب. طيب الحين انا ودي انزل تحت صراحة، التفاح ده ما خلص. طيب الحين في طريقه ثانية اسويها عند البداية هنا، ابرميهم ستاكات يعني بينكم شيء متعب يعني. خلني اشوف، خلنا حد ياخذ دي. ايوه حلو. يلا راح رجع يحطها في الصندوق، رجع يحطها في الصندوق، رجع يحطها في الصندوق. وين الاخوان؟ وين عجل يا شو وصلت. المهم ان تحت ما في الا جلد جديد. طيب خلينا نشوف. ايوه. وين والله لو اعطيتك تفاح يا لبى قلبك. بعد تبي stack، تبي ستاكين، تبون ثلاثة، تبون أربعة، تبون خمسة. يلا يلا ضفوا ضفوا. خليني راح أجيب لكم الماس، وراح أجيب لكم الماس. خليني راح أجيب لكم الماس. طبعا حتى الدرع هذا ماني بحاجته. بتشوفون الحين نقزاتي، بتشوفون توهيقات، بتشوفون. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. اوه ما معي اكل، اعطوني اكل يا شباب. ابي اكل ابي اكل. طيب خليني اخذ اشوف معي تفاح بعد. يلا بسم الله. اي والله هذا يا شيخ. طيب وين طريقنا معه؟ ايوه طريقنا من هنا، طريقنا من هنا. اول دبجه سمعتوها؟ ما ركض ما ركض. يا وقف يا ابو الشباب، معليش على الصراخ. يا الله شوف شوف شوف، هذا اللي ما اداني، هذا اللي ما اداني. وقف يا ابن الحلال وقف. يلا الحين راح اجيب لهم. اهم شيء لا يجيني احد، راح اضف ترى. ايوه هذه شوفوها، وبقى دروع راح اجيبها لهم. طبعا انا ذيك الايام كنت اجيب لهم دروع. بسرعة بسرعة بسرعة، شفت احد جاي؟ ايوه ما في حد جاء. طبعا على طول خروج اسوي انا، على طول ارجع لمكاني. بس المشكلة 3 ثواني ما ادري وش ما شو الحين، شو الحين اذا تجمعوا الحين يحبون شيء اسمه سيوف. هذا اعطيته راح ما انتبه له. طيب خلينا نشوف الحين. يلا يا شباب خذوا ضفوا يلا. اخر ما ابي ما ابي. طيب الحين ما ابي، لا تذب علي شيء. ما ادري ايش فيني قاعد انافق. يلا خذ يا شباب، ارجع رياس دقريوس. كان هنا واحد واقف، كان في ذا واحد واقف، وجهه مقفاه واحد. تعرفون بعض هذا سكيني مدري سكني مدري شو اسمه. ف كان وجه يعني ما له وجه، انا احسب انه يعني يناظر معطيني ظهره وهو يشتري يشتري يشتري، يعني يبي سيف، يبي. المهم خليني اعطيه على طول، يحطونه في الصناديق. يا اخي هاجموا، روحوا هاجموا، روحوا هاجموا يا شباب، يلا يلا يا عيال، هلا باللثام. خليني الحق اعطيه، هلا والله يا رب انه ياخذه. ابك اخذه، ابك اخذه، ابك. المهم خلاص تمام، معي اكل بعد. لا ما ابي، ما بحاجته، انا اعطيهم لاني انا بنهي الحلقة بعد خلص، بعد ما اخلص هذه. ف اتمنى انكم يعني اذا كان عجبكم، يعني اذا كان عجبتكم هالحلقة البسيطة. يعني في ناس يعني قالوا لي انت ما تخش سيفرات وما تشبعت، في كانوا يعني كانوا يكلموني شخصيا يقولون ليش ما تخش سيفرات؟ فكنت اقول لهم والله ما لي رغبة، ما ادري ليش، ما حتى التصوير عالمي. فسعود KSA، سعود اظني KSA طلب مني اني اجيب قرويين وش اسمه، طلب مني اجيب قرويين وشلت الجبل اللي كان صوب بيتي الصغير. فان شاء الله باذن الله الجبل، شلت الجبل عشان شو اسمه اسوي قرية. طبعا انا سجلت الحلقة هذه وبس بكمل تسجيل لاني انا قلت سعود، انا قلت سعود او قلت سعد، قلت سعد، هو سعود KSA. فاتمنى ان شاء الله يعني يشوف المقطع هذا، واللي رد على شو اسمه، اللي رد علي وقال يوم اقول الله يزوجك واحدة ما تصلي وتصوم، وقال ميدي حوريات اهل الجنة، فالاجابه صحيحه. وترى في ذمتي بطاقة شحن 50 ريال، ما ادري كيف اوصلها لك او كيف ارسلها لك، فاتمنى اتمنى اتمنى يعني تعلمني كيف اوصل لك او كيف ارسل لك البطاقة او رقم البطاقة. فاي واحد يعني يعطيني يعني يكتب لي في التعليقات او يكتب لي في ذا فيبشر بسعده. يعني انا تراني ما ابخل على المشاهدين او ما ابخل على اللي يكتبوا لي في اسفل الفيديو. فاتمنى اتمنى اتمنى يا اخوان، يا اخي وخر هذا شو اسمه يا شباب، هذا يروح والله راحت عيوني قسم بالله. لا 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 لا، اصبر خليني اقرا اسمك. ايه هلا. المهم انا ما يعني يلا عاد ختت، يلا عاد خذ انت خذ. لا لا حبيبي، اوه خذ السيف ثاني، شو يذبون عليه السيف الحجري ما ادري ليش. طيب اتمنى ان تكون عجبتكم هذه الحلقة، واتمنى ان تكون حلقة بسيطة، يعني بسيطة وحلوه وخفيفة. خذ السيف يا ابو الشباب. لحظة خليني اكتب لهم تراني اصور، اللي بيني اطلع تراني اصور. ايوه الحين كتبنا لهم، نشوف كان احد بيجي. نكررها لهم ثاني مرة وثالث مرة ورابع مرة وخامس مرة. ايوه انا قاعد الحين. يلا يا عرب، عرب. نشوف بعد اذا كان احد بيجي ولا شيء. طبعا خلصت السيوف. يلا اوه باقي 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 باقي، خذوها منك. معليش يا حبيبي تستاهل، خذ لو تبي. اسم قناتي ثنيان الدوسري. طيب يسألني يقول شو اسم قناتك يا عندي واحد هنا يقول كررها، يشاورني في اذني على اساس ما طلع اسمه، صوته قبل اسمه. خذ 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 اللي بي يصور يا شباب، اللي بي طلال الغرف. وش الغرف؟ وين؟ ما في غرف هنا يا شباب. وين يا شباب؟ وش قناتك؟ طيب خلينا نقول تراني عرب، اسم قناتي الدوسري. اي نعم، اي لا حول. لا حول، صرنا والله كفوك الطيب. الحين بدأت تخلص السيوف، بدأ خلص كل شيء، ف كفوك الطيب. فإن شاء الله يعني نلتقي. نعم مصطفى نبي نطور بوسه نبي. طيب تعالوا شوفوا المزة. وين المزة؟ وين المزة؟ ما في مزة، هذه والله تشطفني ذيك شوي. المهم خلنا يا اخوان، ما تكون سيوف، ما تكون شيء. اوه شفتوا شلون؟ هذا وجهه والله ما تعرف وجهه من كفاه، قسم بالله شيء يحير. المهم خلينا نذب السيف الاخير، ما عاد السيف الاخير، خلينا نذبه. من يبي ياخذه؟ من يبي ياخذه؟ خليني اعطيه ذا. طبعا الحين انا ابوريكم كانت يعني حق. اوه بنجلد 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 بنجلد. طيب تكريت شوي. فقر يا شيخ. يلا نشوفكم على خير. كان معكم ثنيان الدوسري، مع السلامة.